روح سوي جيش. خليها تحكي. اسمع ترى انا سني اكثر منكم والله. خليها تحكي نسمع. يا اخي العالم الاسلامي كله مفتت. يا اخي سبب تفتيت السعوديه. السعوديه يعني انتم ورطونا بالاسلام وهسه قاعد يحاربوا الاسلام. على السعوديه انتم ايش دوركم؟ سلمتوا العراق لايران، سلمتوا سوريا لايران، سلمتوا لبنان لايران. الان انتم تضربون في خاصره. لحظه انتم تضربون في خاصره السعوديه، ما تقدر تقاوم الحال هذا. دوله كبيره كايران، الكل يدعم ايران الان، حتى الدول العربيه للاسف الشديد حكومات وشعوب صاروا يدعمون ايران. طيب سؤال، شو السبب؟ خليها تحكي لحظة. شو السبب برأيك؟ السبب من بداية الاستعمار إلى اليوم. شو السبب الدول العربية؟ شو السبب نسبة من الدول العربية عالية عوافي مع إيران؟ شو برأيك السبب؟ يعني شو وجهة نظرك؟ ليه عم تقولي أنت حضرتك قلتي إنه في قسم كبير من الدول العربية عم بيصف مع إيران، مع إنه المفروض يصف مع السعودية في وجه ما مش عارف شو نسميه. أوكي. الخيانة هي السبب. الخيانة. نعم، هي أبيض أسود. تقف مع الإسلام أو مع الكفر. أنا بدي أسألك لا أحد يشك في كفر الحكومة الإيرانية وفي إجرامها وفي قتل هالشعوب، لكن السعودية مهبط الحرمين، مهبط الوحي، اتركني من بغض النظر عن الحكومات. يا أخي هل تقارن إيران بالسعودية؟ يا أخي يكفي العروبة. ماذا فعلت إيران الفارسية؟ ماذا فعلت بالعراق وبشعب العراق؟ استنى شوي. سؤال مهم. لا سؤال مهم. العراقيين لا خلينا عند النقطة هاي علشان المشاهد. العراقيين القصف عليهم لما انقصفوا بحرب الخليج، الطيران او الجيش البري الامريكي قصفهم من ايران ولا من تركيا ولا من السعودية؟ ليش قصفهم السعودية؟ ايش السبب؟ رد علي. انت عم تقولي انه يعني الحيران قصف من السعودية كان لاسباب محددة، كانت تجينا صواريخ سكود مثل المطر، فيجب على السعودية هم الدفاع عن نفسها. الآن أنا أسألك عن العراق قبل وبعد إيران. الآن إيران احتلت العراق، حدثني عن الشعب العراقي الآن. شيعة العراق الآن يبكون على أيام صدام. طيب وين دور السعودية؟ مسألة عم تقولي استنى شوي. لحظة لا لحظة. أنت عم تقولي إيران تدخلت بالعراق، وين السعوديين؟ نايمين عودانهم كانوا. ايش بيد السعودية؟ ليه ما ساعدوا العراقيين؟ قصفوه. السعودية ليست شمس شارقة يا أخي الكريم. السعودية تقوم على مين ولا على مين؟ الآن أساسا أنتم من عند أنفسكم انقسمتوا إلى طوائف. يا أخي الطائفية قتلت المسلمين والعرب قتلا. مين السبب بالطائفية؟ اسمعي لو سمحتي أنا بدي أسألك سؤال لو سمحتي. بالسعودية من شهر مرتجى قريرس ولد يعني عفوا بالكلمة شيعي عمره 11 سنة، بغض النظر انه شيعي، بس بشكل عام عمره 11 سنة طلع مظاهرات. ولد عمره 11 سنة طلع مظاهرات ضد النظام السعودي. النيابة العامة بالسعودية طالبته بالإعدام. طيب انتوا كيف بتردي على كلامها؟ يعني بتيجي تحكي. أنا لا أصدق مثل هذا وأتحداك. لا على الإعلام معروف يا أتحداك. أنا أول مرة أسمعها منك. اسمع لحظة. وين انتوا؟ السعودية أعطت ايوه نعم، السعودية أعطت الشيعة حقوقهم كاملة. نسمع لو سمحتوا السعودية يعيشون في رغد. وين اعطيني حدا من السعوديه شيعي يجاوب تماما. اتحداك تجيب لي شيعي مضطهد للسعوديه. ما في شيعي مضطهد للسعوديه. اتحداك. لا ما في الا الارهابيين سواء سنه سواء شيعه يقوم عليهم ما يقوم على غيرهم. شو تعريف الارهاب؟ مين الارهابيين؟ مين الارهابيين؟ لكن لما فجرت المسجد اللي فجر في الاحساء، ايش سوت الدوله باللي فجرت؟ مسكوا الارهابيين وقصوا رقاب، صح ولا لا؟ فلا تكيلون بمكيالين. الإشكالية بالطائفية عندكم، والشعوب الآن مفتتة. شعوب العرب، إيران تكره العرق العربي، لا يهمها أنت شيعي أم سندي، كرهها للعرق العربي، وتستخدم الشيعة العرب مجرد أدوات. طيب. احتلت بهم العراق، احتلت بهم سوريا، والآن اليمن، حتى تسيطر على الجزيرة العربية كاملة وتحقق حلمها في تحقيق الإمبراطورية الفارسية المزعومة. فهمتني يا أخي الكريم؟